السنة كأنها عدت بسرعة. ملحقتيش تنجزي حاجة طول السنة؟ تايهة لغاية دلوقتي ومش عارفة تبدأي منين؟ ملكيش غير آخر 3 شهور وتكون فرصتك الأخيرة للتحسين؟ أحب أطمنك إنك بعد الفيديو ده هتقلبي موازين حياتك كلها رأسا على عقب، وهحاول أساعدك من النقاط الصغيرة لأكبر نقطة. أهم حاجة تكملي الفيديو ده للأخير، ووعدك هتطلعي منه بأكبر استفادة ممكنة. ورقة وقلم معاكي وخلينا نبدأ. خليني أعرفك الأول هنتكلم عن إيه النهاردة عشان يكون عندك معرفة باللي هتشوفيه. في فيديو النهاردة هشرحلك 4 نقاط، كل نقطة أهم من التانية. هنخطط فيها مع بعض إزاي نقدر نستغل آخر 3 شهور من السنة بأحسن شكل ممكن وبأحسن إنتاجية ممكنة. فإذا كنتي مهتمة بتطوير الذات تابعيني عشان محتويها هيفيدك، وخلونا ندخل في الفيديو. أول بوينت معانا، وضحي نيتك لآخر 3 شهور. اسألي نفسك ليه عايزة تخططي، عشان إيه بالظبط؟ تطوير ذاتك ولا صحتك ولا نفسيتك ولا قناتك؟ وحابة تنهي السنة الجديدة ازاي؟ هل عايزاها تنتهي بانك تكوني واثقة بنفسك تماما، ولا تكوني اجتهدتي اكتر في مذاكرتك واخدتي شهادات؟ شوفي غايتك من ده وتخيلي نفسك اخر السنة بنجاحك، ولما تتخيلي شوفي النجاح بالنسبة لك عبارة عن ايه. عرفتي غاياتك اللي هو نفسه هدفك لاخر 3 شهور من السنة؟ ابدأي حلليها وشوفي النقاط اللي بتزود ثقتك بنفسك والحاجات اللي بتزود ثقتك بنفسك. مثلا انك تسمعي بودكاست تهتمي بنفسك اكتر، تثقفي نفسك، فبالتالي ثقتك في كلامك وفي نفسك هتبقى اعلى. دي كلها حاجات هتزود ثقتك بنفسك، ونقدر نقول عليها الاسباب اللي هتعلي عندك نسبة الكونفيدنت. والخطوة دي مهمة جدا عشان تعرفي الحاجات اللي هتمشي عليها بعد كده، وعشان تكتسبي الهدف الاكبر اللي حطيتيه، زي المثال اللي عملناه قبل شوية اللي هو الثقة بالنفس. الخطوة الثالثة، ادرسي أهدافك. بعد ما كتبتي هدفك الكبير وحللتيه لأهداف صغيرة، نفذي الأهداف. حققي أهدافك بمعنى أصح. انتي قلتي الثقة بالنفس تيجي من سماع البودكاست والتثقيف والاهتمام بالنفس. خلاص، أنا من النهاردة هسمع بودكاست وهقرأ واهتم ببشرتي وغيرها. هنقف هنا شوية. في نوعية لما تحدد هدفها الكبير وتكتب الأسباب وتدرس حتى الأهداف، مش بتوصل للي هي عايزاه أو النقطة اللي هي عايزاها، وده بسبب واحد بس، إن هي بتعتمد على الكم مش بالكيف. لما تيجي تقول هبدأ من النهاردة أقرأ، أسمع، أتمرن مثلا، بتبدأ بحماس، وطبعا كلنا عارفين بدايات الحماس نهايتها بتبقى عاملة ازاي. البدايات اللي بتبقى معتمدة على الشغف والحالة المزاجية اللي حرفيا بتوديكوا ورا الشمس. وعشان كده لما تيجوا تدرسوا أهدافكم، ابدأوا بخطوة واحدة وتبقى قليلة، بعدين تزودوها وبعدين تزودوا عليها خطوة تانية. مثلا هسمع بودكاست النهاردة 10 دقايق، يجي بكرة أقرأ معاه 5 دقايق، يجي بعده أتمرن معاه 20 دقيقة، وهكذا. فلازم تكونوا حاطين في دماغكم أو تكونوا عارفين إنه آخر حاجة ممكن تعملوها وهي إنكم تعتمدوا على الشغف والحالة المزاجية. اتعلموا إنكم تجبروا نفسكم وتورطوا نفسكم وترموا نفسكم في المهمة وتكونوا مجبرين إنكم تخلصوها. أيوة، ساعات بيبقى لازم إننا نجبر نفسنا ونعمل الحاجة سواء كنا قادرين أو مش قادرين. هديكم مثال عشان توضح الصورة. انتم تعبانين ومرهقين ومش قادرين حتى تبصوا في الكتاب، انتم مضطرين تجبروا نفسكم إنكم تذاكروا حتى لو ربع ساعة. المهم لازم تذاكروا عشان بكرة امتحان وعشان مضطرين تعملوا ده. طبقوا الحاجة دي في حياتكم ايا كانت حالتكم المزاجية عاملة ازاي، ايا كانت الحاجة والحاجات اللي بتقف قدامكم وبتقف في طريقكم عاملة ازاي. اوعوا تيأسوا واوعوا تفكروا انكم لما تبدأوا من الصفر فانتوا كده الدنيا قفلت عليكم قوي. والمشكلة هنا انكم مش بتبقوا عارفين ان الناجحين اللي اخدتهم قدوة في حياتكم دولت رجعوا لنقطة الصفر يمكن 10 مرات، لكن مع ذلك كملوا. واللي خلاهم ينجحوا الاستمرارية، مش انك تكسبي اللعبة من اول جيم. فلما تيجي تلعبي لعبة وتخسري، بتدرسي الحاجة اللي خليتك تخسري عشان تتعلمي منها ومتكرريهاش بحيث تكسبي. ودي تنقلنا النقطة التانية، وهي مراجعة سريعة للسنة اللي فاتت. اقلبي الصفحة اللي تكوني كتبتي فيها وحددتي أهدافك الكبيرة والصغيرة والخطوات العملية اللي هتوصلك ليها، وقسمي ورقتك الجديدة ل3 أجزاء. الجزء الأول ايه اللي نجحت فيه، الجزء التاني ايه اللي فشلت فيه وليه، الجزء التالت والأخير ايه اللي محتاجة أكمله. الأسئلة دي بسميها أسئلة تحديد ال3 شهور، عشاني بشوف إنها بتحدد ال3 شهور الجايين. فهي خطوة أساسية قبل أي تدوين أو أي نوع من أنواع الجورنالينج، مع إن في ناس كتيرة بتتجاهلها ومش بتتكلم عنها، ولكنها فعلا السر في إنك تعملي خطة واقعية وتقدري تلتزمي عليها، وبتخليكي تفهمي نفسك أكتر وتعرفي نفسك أكتر، وبتحسي إنك بتراقبي نفسك وبتراقبي نجاحك، وحتى الخطوات اللي منقدرش نقول عليها إنك فشلتي فيها ولكن اللي مقدرتيش تعمليها بطريقة صح. فهي بتوضح لك ايه اللي نجح معاكي، وبتخليكي تتعلمي من الغلط، وبتديكي رؤية واقعية، وبتخليكي تحسي بالفخر.
فلما تكتبي الانجازات الصغيرة اللي عملتيها حتى لو بسيطة بتحسي انك فعلا اتغيرتي، والاحساس ده بيشحن طاقتك لبداية اقوى. يعني المراجعة من الاخر مش علشان تفتكري اخطائك او غلطاتك، لكن علشان تفهمي نفسك وتخططي بوعي اكتر ومن غير عشوائية. بعد ما خططتي ودونتي وفهمتي نفسك والحاجات اللي قدرتي عليها واللي ما قدرتيش عليها، اتبعي قاعدة 3 في 3. اتكلمت على القاعدة دي في الفيديو اللي فات بس بشكل سطحي اكتر في فيديو رحلة فصل الشتاء، هحط لكم رابط الفيديو في الوصف لو حابين تتفرجوا عليه. بس عموما هشرحها لكم اكتر بالتفصيل بما انها مهمة جدا واساس بتبني عليه نسختك الجديدة، وهي انك تبدأي تحددي 3 مجالات من تخطيطك اللي قبل كده. بمعنى لما سألتي نفسك ايه اللي فشلتي فيه، خلينا نقول مثلا حاولتي تنتظمي على الجيم بس معرفتيش، فهنا نقدر نقول ان هي نقطة ضعف وهنشتغل عليها ونحطها من ضمن المجالات ال3 اللي حابين نركز عليهم، وتشوفي ايه اللي نجح معاكي وتاخديه تحسنيه. مثلا كنتي محافظة انك تذاكري كل يوم، او حتى مش شرط يكون حاجة كبيرة، حتى لو بتشربي مية كتير في اليوم او بتنامي 8 ساعات، فالحاجة اللي انتي نجحتي فيها هناخدها من ضمن ال3 مجالات عشان نحسنها ونطورها للأحسن. وتالت مجال وهو الحاجة اللي خططتي ليها مسبقا انك محتاجاها تكمل معاكي، زي مثلا المذاكرة، فدي هتكمل معاكي طول السنة والسنين او ايا كان اللي كتبتيه. النقطة دي هنطورها لو هي نقطة ضعف، وهنحسنها لو هي نقطة قوة، وهنكمل عليها ونستمر عليها. والاهم من ده كله انك ما تنسيش تبدأي ببساطة وبخطوات صغيرة، عشان ده اساس الانضباط، ومن غير الانضباط كل ده هيروح. كده تكوني وزعتي ال3 مجالات وخطوات صغيرة اللي هي الاهداف الصغيرة والعملية اللي هتوصلك للاهداف الكبيرة، وبكده هتكوني ضربتي عصفورين بحجر واحد، التوازن بين الانضباط والراحة. ودي من اهم النقاط في التخطيط، لان اغلب الناس بتفشل في الالتزام مش بسبب الكسل، لكن بسبب انها ضغطت على نفسها اكتر من اللازم. والنقطة دي معناها ببساطة انك لازم تعرفي امتى تشتغلي بقوة وامتى تهدي وتستريحي. فالانضباط مش معناه انك تقسي على نفسك، الانضباط يعني انك تلتزمي بهدفك حتى الحماس لما يقل، لكن مش يعني انك تمنعي نفسك من الراحة او الترفيه. فلو كل يوم جدولك مشحونة 10 ساعات بدون وقت لنفسك هتتعبي بسرعة وتفقدي الشغف. تاني نقطة، الراحة جزء من الانتاجية. الراحة مش كسل، دي إعادة شحن للطاقة. الجسم والعقل محتاجين فترات راحة علشان يقدروا يبدأوا تاني. زي الموبايل لو فضلتي تستخدميه على طول من غير ما تشحنيه هيفصل. نفس الموضوع معاكي بالظبط، نفسك ليها الحق انها تستريح وتاخد بريك من الشغل والمهام ويوم واحد في الأسبوع. تالت حاجة، التوازن بيمنع الحرق. في آخر السنة خصوصا بنكون محتاجين نكمل، بس كمان محتاجين نحافظ على نفسنا من الإرهاق النفسي. فاعملي جدول فيه وقت للتأمل، المشي أو الصلاة حتى وقراءة القرآن أو قعدة هادية مع نفسك عشان تشحني طاقتك وتعملي توازن ما بينك وما بين راحتك النفسية. في آخر الفيديو بتمنى من كل قلبي ان هو يكون عجبكم. لو في اي موضوع تاني حابين ان انا اتكلم فيه او فكرة فيديو عامة اكتبولي في التعليقات وانا مش هتأخر عليكم. Thank you so much for watching واشوفكم في الفيديو الجاي.